مبروكه، عيد مبارك سعيد، يدخل علينا وعليكم بالصحه والسلامه وراحه البال. ولا الستينات السبعينات الثمانينات شويه ديال التسعينات راه غالبا عارفين الذكريات ديال عيد الاضحى. ما يمكنش انه يدوز عيد الاضحى بلا ما يلبقوا لينا الحنه تقريبا نهار كامل. ومرات راه كنا كنباشوا بها الصراحه، كان عندنا شويه الصبر. دابا صعيب ان تلقى شي واحد غيباش بالحنه، فمن الاحسن تكون واحد المده ديال ساعتين ولا هذا. واليوم كاين الصاد في المانيا تقريبا واصل ل 35 درجه. قلت علاش لا حياه سير جبدي ديك الحنه. راه كل مشيه كنمشي للمغرب الا وكنجيب الحنه. تقريبا عندي 1 كيلو ديال الحنه في شبايشه الفوق في واحد البلاصه بيس ديال الخزين. في السطح عندي تقريبا 1 كيلو ديال الحنه. قلت علاش لا ما نستغلهاش ونديرها اليوم ان شاء الله وباذن الله. وبما انه العواشر نديرها للحمي نديرها حتى في شعري واحد الساعتين ما فيها باس اننا نتهلاو فراسنا. وكموتيفاسيون نتوما ليكم المتابعات اللي عندهم الحنه وحتى هما كيجيبوها من المغرب، سي لوكازيون اننا نبروفيتيو هاد الايام اللي هي سخونه واننا نديرو الحنه. غندير الحنه الاولى باش ما يجيش هكا الفيديو طويل وما يكونش ممل، ونتمنى انكم تشوفوا حتى الاخر وانكم كموتيفاسيون ليكم فقط. وغنصاوب حتى الصابون البلدي، حيت الصابون البلدي كنت باغا نجيبو من المغرب وما عرفتش كيفاش اني نسيتو. كنت كاتباه فواحد الوريقه ما عرفتش كيفاش نسيتو. وهنا لا بغيتي تشريه سواء اونلاين في المانيا ولا راه كيوصل 15 اورو. فانا نصاوب لكم الصابون البلدي ضروري، لانه ما يمكنش يكون حمام مغربي بلا ما يكون صابون بلدي بواحد الطريقه اللي هي بسيطه ما فيها لا مواد حافظه ولا حتى شي حاجه. ممكن انكم تحتفظوا به وتصايبوه مره مثلا اسبوعيا. وهادو هما القريعات اللي كنديرهم فيهم مره كنديرو. فالمهم اول حاجه اللي غنحتاجوها هي الحنه على حساب الشعر ديالكم. انا راه كندير صباغه لشعري، ولكن انا ما كنديرش مثلا شعر بلوند ولا شي حاجه. ما كندير صباغه بلوند. ولا بالنسبه للناس اللي كيديروا البلوند فما يمكنش تجي شي وحده تسولني وتقول لي حياه واش ندير الحنه. لا، الا كنتي كديري شعرك صفر مثلا صفر ولا كديري ليماش ولا شي حاجه راه ما خصكش ديري الحنه باتاتا. ما ديريهاش. انا بالنسبه لي شعري كنصبغو بهذاك الحل، ماشي هذاك الحل ولكن مارو اللي كيدير لك حل هكا كيقولوا. فهنايا خديت فقط كونتيتي لانني غنديرها ما غنخليهاش بزاف، غنخليها فقط واحد ساعتين في شعري وغنديرها مباشره. يعني ما غنخليهاش ديك اللعبه انها ترتاح ولا شي حاجه. فهنا الحنه وغنزيد عليها هذه الحنه. ركزوا معايا، هذه الحنه ديال الشعر بغيتش نطحن القرنفل. فانتوما تقدروا ديروا واحد الطريقه اللي كنديرها انا دائما، هي انني كاين اللي يقول لك القرنفل كيحرش. لا ما كيحرش. القرنفل كيثبت الزغبه، كيثبتها زوين. وبالنسبه للبنات اللي عندهم القشره ولا اللي كتكون مثلا شعرو كياكلو فهو زوين بزاف. فانا القرنفل انا ديجا شديتو طبختو وصفيتو. تقدروا نتوما انكم تطحنوه. هنا القرنفل في المانيا راه رخيص وممكن انكم تشريوه من الكاوفلاند. هنا القرنفل ما غنديرش انا بزاف ديال الحاجات، ندير فقط القرنفل والماء. كاين اللي غيدير الخزامه ولا هذا، فانا ما غندير حتى شي حاجه. اليوم فقط مره اخرى نتقاسم معكم حاجه اخرى. فقط ديال القرنفل وشويه ديال الحنه غتخلطوا بالنص ديال الماء القرنفل وتزيدوا عليه شويه ديال الماء. تقدروا مثلا العيالات كبار ولا شي حاجه. كاين اللي كيبغي يدير العكر الفاسي، عندي العكر الفاسي ولكن انا فقط باغا نديرها انها تثبت لي الزبده. بالبنات اللي عندهم مثلا شعرهم كيطيح فهذه ماشي نصيحه ولكن عن تجربه، جيبوا قشور ديال الرمان. يا اما جيبوا الرمان مدقوق ولا جيبوا القشور ديال الرمان وحاولوا انكم تطبخوهم في الماء وانكم تخلطوا بهم الحنه. راهم زوينين. واحد المره كنت في المغرب ودرت ديفريزاج. والديفريزاج هو الترطيب. وعرفتوا تخيلوا درجه كنحيد الشعر ديالي وفقط واحد السيده قالت لي ديري غير قشور رمان تبخيهم خلطي بهم الحنه وزيدي عليهم واحد المعلقه ديال القطران. هنا راه ما يمكنش ندير القطران والحمد لله والشكر لله. سبق ودرت لكم على الموضوع، قلت لكم راه ما عنديش المشكله ديال تساقط الشعر ما عنديش نهائيا. هنا حطوه يرتاح شويه، غطيوه ببلاستيك اولا غطيوه باي حاجه عندكم، ماشي ضروري تكون ورق الالوفيليا، وحطوها انها ترتاح.
وهنايا غنصايبو ديال اللحم، نجيبو الحنه اللي اصلا هي اللي عليها الفيلم كامل، نجيبو الحنه. كل واحد كاينه عندي انا ديك اش كيقولوا ليها، ماشي النقه اللي كيديروها للحم، ولكن جربتها واحد المره وما عرفتش كيفاش حبست لي، يعني من بديت نحك بحال دايرين فيها الشبه، دايرين فيها شي ماتيير اللي هي خايبه. فنديرو الكونتيتي اللي هي باغين، لكن ندير فقط الخزامه، خلطوها بالخزامه، ما تخلطوهاش بالهذا، ما تخلطوهاش بالماء، خلطوها بالخزامه. وزدت عليها انا الحامض اللي ديجا العصير ديالو، تخلطوها وتخليوها ترتاح شويه، ضروري هذه ديال اللحم ضروري على انها ترتاح. وبالنسبه للحامضه اللي عصرت فانا خليت الجلده ديالها. غتقولوا لي علاش ما درتيهاش وسط الحنه، دو بريفيرونس ما ديروهاش وسط الحنه، فانا خليتها هنايا مثلا اوكا او توشات لك شي بلاصه بالحنه وما بغاش تحيد، فغدوزي عليها فقط حامضه. وللمعلومه البنات اللي كتبقى مثلا طراز ديال الحنه، تقدروا ديروا مثلا تجيبوا غير مطيشه وانكم دوزوا عليها. فانا مع الخدمه وهذا راه ممنوع ليا انه يدي يكون فيهم نقش ولا تكون فيهم صباغه على قبل الهيغينا، فانا غنديرها من غندخل الدوش، فغنديرها بالليغون، يعني ما غنمسش يديا. او كاو مثلا توشاش ديال شي بلاصه ولا هذا، ضروري غندير الحامض. هذيك الفكره. فماشي كاين اللي كيشدوا مثلا انه يديروا الداخل ديال الحنه ويخليه انه يرطب، فدو بريفيرونس خليوه حتى لاخر لحظه وحاولوا انه دوزوا على اللحم ديالكم، تغطيوه وتخليوها انها ترتاح. وما يمكنش يكون حمام مغربي بلا ما يكون الصابون البلدي، لان الثمن ديالو غالي، والطريقه باش كنصاوبو جربوها البنات وردوا عليا تقريبا احسن من هذاك اللي كنشريوه هكا، اللي كيصايبوه مثلا في المعامل ولا البلايص اللي هما مختصين وكيزيدوا فيه مثلا مواد اللي هي حافظه وحاجات اللي هي ما زويناش. ممكن فقط انكم تصاوبوه في الدار، وتقدروا تضيفوا عليه اي اضافه مثلا العكرفاسي، تضيفوا عليه الحامض. ولكن من الاحسن مش الحامض، لان كتوصل واحد الوقيته وممكن انه يخسر. وديما ديروا استعمال ديال مثلا 2 مرات ولا 3 ديال المرات على حسب الكونتيتي اللي كتحتاجو. وهنا راه ما كيكونش دائما الجو سخون، ولا على انك تقدري ديري حمام مغربي. كتجيبي واحد طنجره الروزمارين اللي بحال هكا صايم، شويه ديال الزعتر على حسب الكونتيتي اللي غتصاوبي، شويه ديال الزعتر وروزمارين والخزامه. الا كان عندكم الخزامه طروف تقدروا ديروها، الا كان عندكم الخزامه حبوب تقدروا ديروها، ولا كان عندكم الماء. انا بلا ما نضيع الماء فانا غندير الطبخ في الماء ديال الخزامه. زيدوا شويه ديال زيت الزيتون، زيت الزيتون هو اللي كيعطي ديك اللزوجه، وكديروه يطبخ، كديروه يبقى يغلى. كتجيبوا اي صابونه، دو بريفيرونس راه كاينين صابونات اللي ما كيكونوش مثلا فيهم مواد حافظه، الثمن ديالهم راه ما كيكونش غالي، تلقاهم في اي بلاصه. ولا مثلا عندك ديال المنجل مثلا، الا كنتي في هنا كنتي في اوروبا ولا شي حاجه، راه كاين بزاف الاختيارات ديال الصابون. ولكن الثمن ديال الصابون البلدي راه هو غالي صراحه. انا ما نشريش، لانه ما يمكنش نشري انايا ب 15 اورو نشري صابون البلدي. والصابون البلدي راه كتوصل واحد البيريود كيولي فيه بحال الماء، كنجيبو من المغرب وكتسالي ليه الصلاحيه ديالو وكيولي طالق ليا الماء، وفي الاخير غير كنلوحو انايا. صابون نقطعوه تقدروا انكم مثلا انكم تحكوه بلا ما تقطعوه، نتوما صاحبي القرار. فانا دو بريفيرونس اني نقطعوه، حيت الا حكيتوه يبقى واحد ليا غير في هذا الحكاكه.
وكنزيدو ليه عاوتاني شوية ديال زيت الزيتون.